أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون. ما شاء الله. ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. سبحان الله. बहुत खूब माशाअल्लाह. وكفى بالله حسيبا. ما ما شاء الله. أحسنت. وكان الله بكل شيء عليما. क्या बात है, वाह, बहुत खूब.
माशाल्लाह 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 अल्लाह अल्लाहु अकबर يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة سبحان الله बहुत खूब माशाल्लाह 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 وأعد لهم أجرا كريما بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله سبحان الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله النجم الثاقب سبحان الله سبحان الله إن كل نفس لما عليها حافظ بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق
माशाल्लाह अल्लाहुम्मा ज़िद फज़िद الله الله कर सर माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत खूब يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا يوم تبلى